السلام عليكم. هنعمل النهاردة مع بعض بانيه. ده نص كيلو بانيه، نغسله كويس وننقعه في ليمون وملح عشان الزفارة، وبعدين نغسله ونصفيه. هنحضر مع بعض المقادير: بصلة متوسطة، 3 فصوص توم، خل وملح وفلفل اسمر، ومعلقة عسل ابيض. لو مفيش عسل ابيض هنحط معلقة عسل اسمر، لو مفيش عسل اسمر هنحط برضو معلقة سكر. طبعا احنا كلنا بنعرف نعمل بانيه، بس انتوا عارفين شعار القناة: طبخات من غير بهارات. يعني تبلنا البانيه بأقل البهارات وهيطلع تحفة وتحس بطعم الفراخ. هنا احنا ضربناهم في الكبة. هنحط التتبيلة على البانيه وقلبته، وهنحطه في التلاجة مدة ساعتين او زي ما انت عايزة يعني. هنا هنجيب بيضة وبقسماط، وهنحط البيضة على البانيه ونقلب كويس جدا عشان كله يدخل في بعضه. تمام. وهنجيب طبق تاني عشان نحطه فيه البقسماط، عشان نحط فيه البانيه يعني بعد ما نخلصه. هناخد واحدة واحدة ونحطها في البقسماط، ونتك بايدينا كده كويس من الجنبين. هعمل معاكم واحدة تانية. وهكذا لحد ما نخلص باقي الكمية. كده انا خلصت الكمية كلها. هنحطها بقى في التلاجة او في الفريزر لو مستعجلة بسرعة، عشان خاطر اللي هي طبقة تمسك في البانيه وما تفكش منك وانت بتقليه. هنقلي البانيه، بس هنخلي النار متوسطة، لا هي عالية عشان ما تحرقش البانيه، ولا هي قليلة عشان ما يفكش منك الطبقة. هنحط واحدة واحدة. وجنبنا هناك الطبق عشان عليه منديل، عشان خاطر ان اول ما البانيه يطلع نحطه على المناديل على طول عشان تشرب الزيت. اول ما تلاقي البانيه خد لون من تحت، تقلبيه على الجنب التاني. تفضلي تقلبي فيه يعني كل شوية من الناحيتين لحد ما ياخد لون دهبي معاكي كويس كده. ما تنسوهوش وانت واقفة عشان خاطر ما يتحرقش منك، عشان بيتحرق بسرعة. تخليكي واقفة جنبه. وبعدين نطلعه على مناديل جنبنا اهيت عشان خاطر يمتص الزيت، ونحط الرصة التانية. خلاص كده البانيه خلص معانا، ونقدمه بطريقة تفتح النفس وتجذب العين عشان الأطفال والكبار برضو كمان. بالهنا والشفا لكل اللي ياكله. جربوا طريقتي بالبهارات القليلة، هتلاقوه مختلف تماما عما بنحط بهارات كتير. كان معاكم سارة. متنسوش تحطوا لايك وتعملوا مشاركة وتكتبوا لي تعليق، وتجربوه وتنزلوا تطبيقاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.